السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا في دروس مصباح. معكم محمد بياض. ان شاء الله في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه لي زوبيراسيون ريلاتيف au fonds de commerce. غنشوفوا لو نانونتيسمون. Donc voilà. Le nanotissement des fonds de commerce à partir de l'article 106 à 110 du code de commerce. Donc voilà les articles qui doivent là. Le nanotissement des fonds de commerce يعني الرهن ديال هذا الاصل التجاري من الارتيكل 106 حتى الارتيكل 110 من مدونة التجارة. Donc voilà. Le fonds de commerce peut faire l'objet d'un nanotissement. Donc voilà, le fonds de commerce ممكن يترهن d'après l'article 106 du fonds de commerce. Sont ceux susceptibles d'être compris dans le nanotissement les éléments énumérés à l'article 80 du code de commerce à l'exclusion des marchandises. كما قلنا في الفيديو ديال الفون كوميرس الاول دونك لي مارشانديز ما كيدخلوش لينا في الفون كوميرس ملي كنبغيو نديرو ليه النانونتيسمون ولا الفونت. دونك فوالا d'après l'article 80. Après l'enregistrement, le nanotissement est constaté par un acte dressé et inscrit comme l'acte de vente, suivant les règles fixées par les alinéés 1 et 2 de l'article 83 du code de commerce. Donc من بعد من l'enregistrement ديال هاد الفون كوميرس او registre de commerce ملي كنبغيو نديرو ليه النانوتيسمون نرهنوه. دونك فوالا هاد الكونستاتاسيون كتم بحال واحد لاكت، يعني بحال لاكت ديال الفونت، يعني بحال الا بغيتي تبيع كيف ما شفنا الفونت ديال الفون كوميرس. دونك لا ميم شوز كتم هذيك لي ريغل فيكسي باغ شكون اللي كيدوي عليها، كيدوي عليها دابخي يعني الفقره الاولى والفقره الثانيه من الارتيكل 83 من مدونه التجاره. دونك فوالا privilège résultant du nanotissement s'établit ce pénalité par le seul fait de l'inscription qui doit être prise sur le registre des commerces à la diligence des créanciers gagistes et dans le délai de 15 jours à compter de la date de l'acte constitutif. Donc هذا النانوتيسمون يقدر يتعرض للانياليتي، دونك يقدر يتعرض للابطال par le seul inscription. Donc voilà. وخاصو يتسجل ضروري اوبليغاتوار في الريجستر دو كوميرس، وخاص يكون عندنا واحد كريونسي غاجيس يتعهد بانه اوبليغاتوارمون خاص يتم الرهن في واحد ديلي اللي هي 15 جور اكونتي من بعد التاسيس ديال لاكت ديال النانوتيسمون. دونك فوالا غادي نشوفوا لا ديرنيير اوبيراسيون هي لابور اون سوسيتي دي فون دو كوميرس. دونك لابور اون سوسيتي دي فون دو كوميرس دونك كيف ما شفنا في الكونطا دو سوسيتي les apports, les types, l'apport en nature ou l'apport en numéraire ou l'apport en industrie. Donc, nous les apports en nature et en industrie. Donc voilà, pour les apports en nature, on a aussi le fonds de commerce. Comme je fais في الكونتابيزاسيون كدير الفون de commerce. Par exemple, كاين واحد l'associé جاي باغي يدخل غير عنده غير فون de commerce راه نقبلوه منه يدخل بيه. Donc voilà, نديرو ليه l'enregistrement. Donc voilà يعني هو حصة ممكن تدخل بها في الشركة. l'apport en société d'un fonds de commerce objet article 104 et 105 du code de commerce. Donc voilà بالنسبة les articles اللي كيدويو على l'apport en société d'un fonds de commerce هو l'article 104 و 105 من مدونة التجارة. reste une option qui s'offre à tout entrepreneur commerçant. واحد l'option اللي يقدروا يديروها كل لي زونتربرونور المقاولين التجاريين هو التجار. دونك فوالا بالنسبه للانتربرونور ديفينيسيون ديال الانتربرونور شنو هو؟ لونتربرونور سي تري امبورطون. لونتربرونور هو المقاول، ولكن المقاول هو اللي كياخذ ليدي، كتكون عنده ليدي واحد البروجي عباره عن ليدي. دونك فوالا عنده الكاباسيتي انه يترانسفورمي هذيك ليدي لواحد بروجي و ابري يقدر يوصلها حتى لونتربريز. دونك فوالا ما سهلاش باش توصل واحد ليدي تكون عندك غير فكره وتحولها لبروجي ومن بعد تحولها لسوسيتي. دونك فوالا هذا هو لونتربرونور. كاين اللي كيسمع لونتربرونور صافي مقاول، ولكن المقاول راه هو كتكون عنده واحد الكاباسيتي ديال ترانسفورماسيون دان ايدي ا ان انتربريز او بيان سوسيتي. دونك فوالا l'apport est rémunéré par l'attribution de parts sociales ou d'actions au profit de l'apporteur des fonds de commerce. Donc هذا l'apport ديال en société كيكون ضروري المقابل ديالو اشنا هو. باغ اكزومبل تدخلتي بواحد في لونتربريز، دخلتي معنا بواحد الفون دو كوميرس. دونك فوالا ملي دخلتي معنا سوا كنا في باغ اكزومبل صاغل، دونك فوالا غادي تاخذ واحد لي بار سوسيال ديالك
فوالا كتكون كتسير فيه لي بار سوسيال ديالك. ولا كنا باغ اكزومبل في لا سوسيتي انونيم غتكون كتاخد لي زاكسيون. فوالا بالنسبه للبار سوسيال كنقولهم صاغل ولي زاكسيون كنقولهم société كيكونوا داخلين في السوسيتي انونيم و لي زوطخ فورم سوسيتي دي سوسيتي ا اكسبسيون لا سوسيتي دي ريسبونسابيليتي اللي هي الصاغل اللي كيكونوا كنقولوا ما كنقولوش فيها لي زاكسيون مي كنقولوا لي بار سوسيال au profit de l'apporteur des fonds de commerce. Donc voilà انت كتخلص يعني كيجيك المقابل ديالك ملي كنغياليزي واحد الفالور اجوتي. دونك فوالا كتجيك البار ديالك علاش حتى تداخل بواحد لابور اللي هو الفون دو كوميرس. دونك فوالا le fonds de commerce visant l'objet d'un apport doit être susceptible d'une évaluation financière permettant d'apprécier sa valeur. Donc voilà, le fonds de commerce هو واحد l'objet d'un apport. يعني ممكن تدخلوا للشركه هو كدير لي واحد الايفالياسيون فينانسيير اللي كتسمح لينا باننا نحدوا القيمه ديالو. دونك فوالا لا لوا بريفوا لو ريكور ا ان كوميسير او كونت. لا لوا دونك جاب لينا واحد الشخص اللي هو اوبليغاتوار خاصو يدير الايفالياسيون ديال الفون كوميرس اللي هو الكوميسير او كونت. البروسيدير اوبليغاتوار بور لي سوسيتي انونيم اي فاكولتاتيف بور لي سوسيتي ساغل. دونك فوالا بالنسبه لهاد البروسيدير الكوميسير او كونت خاصك ضروري تجيبو الا كانت عندك سوسيتي انونيم وبغا شي واحد يدخل بالفون كوميرس مي اختياريه بالنسبه للسوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. دونك فوالا بغيتي تجيب الكوميسير او كونت جيبو بغيتي تجيبو ما تجيبوش. دونك فوالا l'apport des fonds de commerce obéit aux mêmes règles de publicité que celles auxquelles est soumis l'acte de vente des fonds de commerce. Donc voilà, بالنسبه للبيبليسيتي au bulletin officiel etc. au journal d'annonce légale obligatoire d'après كيف ما شفنا بالنسبه لاكت دو فونت ملي كنبغيو نديرو الفونت دان فون دو كوميرس. Le même publicité. Dans la législation marocaine, tous les apports de fonds de commerce à une société doivent être publiés dans les conditions définies par l'article 83. Donc voilà, بالنسبة في المشرع المغربي كل هذوك لي زابور ديال الفون دو كوميرس يعني اللي كيدخلوا فيهم في لي سوسيتي خاص اوبليغاتوار يديروا لهم واحد البوبليكاسيون في هذوك لي كونديسيون اللي كاينه في لارتيكل 83 من مدونات التجاره. دونك فوالا ميرسي دو فوتر اتونسيون. شكرا للمشاهده وشكرا لانتباهكم. ما نساش دير ابوني لايك خليش كومونتير. شكرا للمشاهده مجددا.